تفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. اسمي رائف محمد الويشي، مواطن مصري من مدينة المنصورة، واتربيت في القاهرة من المرحلة الثانوية، وهاجرت لأمريكا وأنا في المرحلة الجامعية، والنهاردة أنا بسجل في قلب ميدان التحرير في 13 أغسطس 2013. أنا قصتي أودي أن أنا أوديها أو أضعها أمام كل مصري ومصرية، بل أود أن أنا أصرخ بأعلى صوت وأضعها أمام كل إنسان وإنسانة على وجه هذه الأرض. وهي قصة تعذيبي أنا وابني القاصر أمريكي المولد سالم، اللي كان في هذا الوقت بيبلغ 15 سنة في سجون مبارك الطاغية القاتل الفاسد. وحضر هذا التعذيب 4 من موظفي السفارة الأمريكية. ربما أنا بدأت القصة من النص، ولكن حقي على المشاهد إن أنا أضعه من البداية، ولكن يعني كنوع من أنواع عرض القضية حبيت أبدأ بهذه الصدمة المفزعة. وأنا معاكم أيها المشاهدون إن أنا أبدأ القصة من بدايتها، لأن أنا الحقيقة حتى الآن مش عارف ليه عذبوني وليه قسوا علي بهذه البربرية. الدولتين واحدة مشهورة بالطغيان والتانية مشهورة بحقوق الإنسان. بدايتي في التسعينات لما جهاز الأمن المصري في مدينة نيويورك عرض علي أن أنا أعمل ليهم، وكان طبعا الرفض هو الجواب التقليدي لأي مواطن شريف، حتى لو كذبوا عليه وقالوا له ان الغرض هي خدمة مصر. لان في بلاد الطغيان والفساد اللي كان مبارك واحد منها بينتهي الخدمة عند هذه الأجهزة القمعية بهدف واحد، هو التجسس على شرفاء مصر اللي طفشوا من حكم الطاغية. على أي حال كان الرفض وكان القبول من عندهم، خلاص ما فيش مانع، يعني نود انك ما تقولش هذا الموضوع لأي حد. في نهاية التسعينات أنا تعرضت في مكان عملي، وهو كان ناطحة سحاب لإمباير ستيت، وهي أشهر ناطحة على مستوى العالم حتى الآن، إلى حادث مروع، أن قطع من الرخام في مكان عملي وقعت علي، وأنقذت طفلين أمريكان في هذا العمل. ورغم أن أنا ما كانش من صميم عملي إنقاذ الطفلين، ولكن أنا بذكر هذا الحادث عشان أوجه الصفعة لكل من شارك في تعذيب ابني، وبقول له عيب عليك، أنا أنقذت أطفالك. أنقذت طفلين من الموت المحقق، وبدل ما يعني يذكر لي هذا العمل النبيل حتى ما أعطونيش تقرير الحادث. ولما أقمت قضية كان من الطبيعي أن أنا أخسرها أمام القاضي الأمريكي، وإلى حد الآن أنا ما أعرفش خسرتها ليه، ودمائي اللي دفعت هدرا لإنقاذ طفلين أنا اكتفيت بأنهم عند الله محسوبين، يعني لأنهم كانوا في عمر أولادي الحقيقة. طفل عنده 5 سنين والتاني عنده 4، وكانوا لأن لما الحادث وقع هرب كل السياح في الدور 86، وبقى طفلين بيدوروا على أبوهم وأمهم، وكان الحائط بيتساقط، وأنا قذفت بجسدي عليهم وأنقذت الطفلين دول، وتعرضت إلى ضربة في الرأس مباشرة، ونزف رأسي لمدة 40 دقيقة، وهكذا قيل لي لأن أنا كنت تحت الإغماء، وكانت الكاميرات بتصور، كاميرات الأمن، وإصابة في ظهري. على أي حال أجبرتني قسوة الحياة هناك بعد أن فقدت عملي بسبب الإصابة اللي أنا عايشة معايا حتى الآن، إلى النزول لمصر.
لأن كان المعاش بتاعي كان لا يكفي حتى أو بالكاد يكفي لدفع الإيجار، وما تبقى كان فتات لا يصلح لإعاشة أسرة مكونة من زوج وزوجة وثلاث أطفال. نزلنا لمصر، وفي المبنى اللي أنا كنت فيه كان هناك ضابط حرس جمهوري، وكان حسيت إنه بيتودد لي وبيطلب صداقتي، وفجأة يعني قال لي عايزين يا ريت تجيني تشرح لي انجليزي للفرقة اللي انا باخدها اركان حرب. طلعت فوق والعمارة دي كان بيسكنها 99 شقة، ومن العمائر المشهورة في المهندسين على اي حال، وانا كان لي شقة تمليك في العمارة دي. وهناك ما فتحش الانجليزي، ولكن فتح حاجات مختلفة في السياسة. وانا طبعا جاي من مجتمع ممنوع الصمت فيه، وهو يعيش في مجتمع ممنوع الكلام فيه، ومن الطبيعي ان الاولاني هو يفوز. ففزت وكلمنا في السياسة. وفي الجلسة الفارقة في حياتي دي انا اتكلمت في عدة مواضيع، كان من ضمنها ان ابو حسني مبارك كان بيشتغل عامل تراب وبيشيل نفر من انفار في مزرعة مصطفى بدر اللي هو ابو زكي بدر. وذكرت حاجة تانية، انه ام حسني مبارك رفعت عليه قضية دعوة في 63 لانه كان بيرفض الانفاق على الاسرة بتاعت اللي هي ابوه وامه يعني. الكلام ده سنة 99؟ الكلام ده سنة 98 في أشد عنفوان وجبروت حسني مبارك. وفوجئت بعد 3 أيام من هذا اللقاء إنه في مراقبة شديدة عليا لما بنزل أولادي للمدرسة، بتيجي تاخدهم في عربية بتراقبني بصورة متعمدة، وكأنها بتقول لي يعني احنا شايفينك. السيتي مع العذاب بدأت من العربيات دي، لأني بعديها بفترة قصيرة جالي شخص كان قاعد مع راجل أمن في العمارة، وقدمني ليه، قال لي أنا من أمن الدولة في مركز جابر بن حيان، واتشرفنا النهاردة الساعة 8 تقابل الضابط فلان الفلاني. رحت والضابط فلان الفلاني قعدت 2.5 ساعة نتكلم في حاجات متفرقة، اقتصاد وكورة والسياسة وفن وكل شيء. ضابط داخلية ولا ضابط أمن دولة في جابر بن حيان. تمام. وانتهى اللقاء. بعدها حصل لقاء تاني كان في يناير 99، وكان في جابر بن حيان، وكان برضو بإعلام مسبق. وفي هذا اللقاء كان مع 3 ضباط، 2 في الثلاثينات، 1 في الخمسينات، صامت على ايدي الشمال يراقبني بس، وقاعد يلعب بايده بسبحة ما اذكره. وكان اللقاء ده عبارة عن جملتين مفيدتين علي ان انا اسمعهم بانصات: يا رائف غادر مصر لو انت عايز مصلحتك. الحقيقة انا قلت لهم برضو بنفس الوضوح انا مش هغادر مصر، وربما لمعرفة ما ينتظرني من قسوة حياة مادية هناك، لأن طبعا إصابة ومفيش مرتب وإصابة معاش لازم أكملها. وده بسبب مجرد الحديث اللي حضرتك عملته مع هكذا أظن. أنا حتى الآن لم أعرف من أين أطلقت الطلقة، من أين فتح باب الجحيم علي أنا وأسرتي. لكن ظني هل جت من نيويورك لما رفضت التجنيد؟ هل جت من لقائي مع هذا الضابط اللي هو نقل كل شيء لحسني مبارك؟ الله أعلم. لكن واضح أن الجهازين هنا وهناك تعاونوا، وهم كانوا بيقضوا شهر عسل على أي حال بداية من 2001، لأن أنا من 2001 بدأ تعذيبي أو بدأ أنهم يتسلوا علي يعني. لكن قضيت الفترة دي وأنا رفضت المغادرة. نوفمبر 2001 كان أول لقاء لي مع الصدمة الكهربائية. تفضل. نوفمبر 2001 بدأت أولى الخطوات أو أولى خطوات العذاب. أنا داخل أخذ الشيك بتاع المعاش زي ما بعمل كل شهر للسفارة، وكانت مقفولة طبعا الفتحات بتاعت
من ناحيه سيمون دي بوفوار، وفاتحين بس من ناحيه الكورنيش. نقطه تفتيش مصريه فيها كم عسكري والضابط قاعد على الكرسي. طلبوا تفتشنا، ما معيش غير شنطه مراتي هي شايلاها والباسبورين انا في ايدي انا وزوجتي. قلت له اتفضل، ولكن العسكري واضح انه واخد اوامر، ما فتش الشنطه ولكن حط ايده على مراتي وصدرها بحق التفتيش. وكان من الطبيعي ان انا اعترض على هذا التفتيش، ولكن بمجرد ان انا اعتراضي نلت بعض الضربات ولكمات، سقطت على الارض. الضابط كان بيبتسم وهو قاعد على الكرسي، ووقفت على الارض ويعني ما حبيتش اشتبك مع حد، ولكن مراتي كانت حائل بيني وبينهم. وكلمتهم بالانجليزي ان ده ما يصحش وان حرام. انا اذكر انها قالت حرام بالعربي. واكملنا الرحله داخل السفاره. لكن لما روحت درست الموقف، وكان واضح انه بفعل فاعل وبتخطيط مخطط. وبدات بعد كده 2002 دخل، وتعرضنا من 2002 الى 2005 الى حملات البلطجيه المدنيه بلباس مدني بتوع مبارك وحبيب العدلي، اعتداء في الشوارع، وبعدين بلاغ في الاسم بحجه ان رائف محمد هو اعتدى علينا. هكذا بدات مشاويري مع الشرطه المصريه. وضمنوا. هسأل حضرتك، الاعتداء اللي تم على حضرتك في الشارع اعتداء شرطه بزي مدني ولا كان لا، هو اعتداء من الناس عندهم. اعتداء من الناس عندهم، لان لما الاعتداء يكرر مره واثنين وثلاثه واربعه وخمسه وانا اروح المعتدى عليه يصبح هو المعتدي والضحيه يصبح هو المتهم، يبقى واضح حتى طريقه التحقيق. ان ما اخش مثلا يقول لك ان لا يحمل اثبات شخصيه، تقول له للظابط، اقول له طب انا يعني معايا الجواز الامريكي، يقول لي مش هكتب انك معاك جواز امريكي، هكتب ان لا يحمل اثبات شخصيه. سيبه يخلص، وفي نهايه الامضاء طبعا اكتب بالمقلوب، يعني اكتب رقم جواز الامريكي تحت وفوقيه السطر اللي فوقيه، عشان لو مضيت اقوم ناتش الورقه على طول. فانا عايز اثبت احقيه عشان ما ينتش الورقه مني. فاكتب جواز امريكي رقم كذا كذا، السطر اللي فوقيه اكتب مواطن امريكي يحمل الجنسيه الامريكيه، والسطر اللي فوقيه اللي هو اول سطر اكتب رائف محمد الويشي. وحسيت انه هيتخلص من الصفحه الاخيره، فقمت عامل الكلام ده في كل صفحه. فاصبحت وصمه عار تبين غباء، واكرر غباء الرجل الامن المصري اللي مش فاهم حتى يفبرك القضيه ويفبرك التقرير. وعلى اي حال حاجات موجوده، وهي وثائق تثبت بما لا يدعو مجال للشك انه العمليه متفبركه. وطالما متفبركه اذا السفاره الامريكيه والامن الامريكي على علم، لان مبارك الطاغيه الفاسد لا يجرؤ، اكرر لا يجرؤ ان يعمل كده في مواطن امريكي دون الموافقه والحصول على الموافقه من الاجهزه الامريكيه. واعيد بالذاكره ان الجاهزين هنا وهناك كانوا بيمروا بشهر عسل، وتذكرهم الكلمه اللي قالها بوش اللي مش معانا بيبقى ضدنا. وتذكروا كمان ان المحقق المصري بعد 11 سبتمبر 2001 كان في جميع السجون السريه، 26 سجن سري اللي تحت الارض انشأتهم وكاله المخابرات المركزيه، واللي كشف هذه الفضيحه الناس اللي افرج عنهم. ما علينا، نعود ونحط 4 أجزاء. الجزء الأولاني 98 إلى 2005، وده الجزء اللي أنا بحكي فيه دلوقتي. الجزء الثاني اللي هو ما حدث في 2005. الجزء الثالث إيه اللي حصل في 2007. الجزء الرابع والأخير من 2009 حتى الآن. أنا أمام المشاهدين دلوقتي بقول الجزء الأول من 98 إلى 2005. 5 قواضي اتحطم ضمن الامن المصري انه حضوري بصفه مستمره الى الاسم، اتجرع وجبه من الشتائم والسباب، وواقف قبال مع المتهمين، وفي نهايه اليوم بيروحوني ماشي عادي. وكل قضيه كانت تاخد 7-8 شهور، وفي النهايه اخد البراءه بعد طبعا الزيارات اللي انا حكيتها. اخر قضيه الحقيقه كانت متفجره ومتلغمه
وطبعا انا في الفتره دي كلها ما بشتكيش للسفاره الامريكيه، لعلمي بان اللي مش معانا ضدنا، وان الجهازين موجودين بدون ابواب ما بينهم. ولذلك لو اشتكيت لشيخ المنصر من الحرامي يبقى انا عندي غباء شديد ومركز، لذلك ما اشتكيتش. لكن القضيه الاخيره انا قمت خلينا اقول في المرحله الاولى ب8 محاولات. محاوله 5 محاولات لوزاره الداخليه، اقول لهم يا جماعه كفايه حرام عليكم. محاولتين لوزاره العدل، لان كان النيابه متواطئه لدرجه الفضيحه مع امن الدوله. والمره الاخيره الثامنه، ودي كانت في ديسمبر 2004، كانت الى جهاز قسم شكاوي الجماهير اللي في قصر عابدين. وهناك الراجل مشكورا قال لي يا ابني يعني في حاجه غامضه في القضيه دي، ما تكتب جواب للدكتور زكريا عزمي في قصر العروبه وهو ممكن يشوف ايه الموضوع، لان في حلقات مفقوده هنا. عموما جت القضيه الخامسه على اساس انها تعجل بلقاء وكتابه خطاب للدكتور زكريا. القضيه جولي عندي في الفيلا، ايدوني بالحديد مع عسكري او عساكر فرز خامس منقيينهم، ومشوا بيا من البيت عندي لحد الاسم، ومن هناك وطبعا كانت برضو اعتداء على مواطن من المواطنين، اللي هو طبعا انا لا اعتديت ولا حاجه، ولكن هي اسلوب من اساليب، نسيت اقول من اساليب الامن المصري القذره في الوقت ده، انهم دخلوا على البيوت ويقولوا البيوت المجاوره، طبعا يقولوا احنا بوليس الاداب عايزين نجمع معلومات عن مرات الست ده الراجل ده. اسلوب تاني انهم اعترضوا زواري اللي جايين من امريكا، راجل عنده 65 سنه ومريض ومراته، ويعترضوهم ويحتجزوهم في مطار القاهره لمده 4 ساعات، وبعدين يفرجوا عنهم ويستدعوهم بعد كده معايا في امن الدوله بعدها ب10 ايام. ما حدش يقول لي ان الكلام ده كله تم بدون موافقه الجهاز الامني الامريكي ابدا. الزائر ده امريكي، الزائر امريكي لا يمكن وغير طبعا مصري، بالظبط. لا يمكن ابدا. ولكن المواطن الامن الامريكي بيدخل بهجه الى قلب الطاغيه الفاسد العميل بتاعهم، اللي حاطط مصادر وموارد مصر لخدمه بوش صديقه او سيده. على اي حال القضيه الخامسه اللي انا قلت عليها جت وكانت قاسيه وكانت الجرعه زياده، خدوني وبنتقل من هنا لهنا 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 مقيد طبعا. واذكر ان في اليوم ده كان اللي هو كان يوم الاربعاء 9 فبراير 2005. في نهايه اليوم ده انا طبعا كنت موجود مقيد امام القسم الباشا المأمور اللي كان بيتفرج على مباراة مصر وبلجيكا في الوقت ده، وانا خارج من 10 الصبح، والمباراة استمرت ل11:30 بالليل، وانا بسمع طبعا صراخ الباشا المأمور هو وزمايله البشوات في المكتب بتاعه على كل هجمة للفريق القومي بتاعنا، وكأن القدس قد فتحت وحررت. ولكن خرج برسالة العسكري اللي هو طبعا متنقي، ما كانش في فرز خامس، ولكن خرج برسالة من مكتب الباشا المأمور بيقول لي لو مصر فازت هتروح الليلة، لو ما فازتش هتكون ليلتك سودة. مصر خسرت 2-1، وأنا نلني من اللكمات والشتائم والسباب ما يتلائم مع نتيجة المباراة. وفي النهاية يعني رق قلبه وقال لي روح، ولكن أنا أقسمت له إن أنا رايح لرئيس الجمهورية بكرة. وفعلا تاني يوم كتبت رسالة، أنا ما نمتش، لكن لما روحت كتبت رسالة وفي في 3 صفحات، وأخدت مراتي وأطفالي ال3 عشان ما يلبسونوش تهمة محاولة اغتيال السيد الرئيس بتاعهم. اللي حصل في اليوم ده كان كفيل بان انا لازم اخد واعمل بالنصيحه اللي انا سمعتها. اليوم ده كان زي ما قلت كان يوم الاربعاء 9 فبراير 2005، وكانت النصيحه بتاعت ديسمبر في قصر عابدين بان انا احاول اجد طريق للشكوتي انها تصل للدكتور زكريا،
ده كان يوم تقيل عليا جدا، سواء المشي في الشارع اللي كان بيقتلني 1000 مرة في الدقيقة والناس قاعدة تبص عليا، أو سواء الإهانات اللي تلقيتها في الاسم، أو من وكيل النيابة، أو من الشتاء. اوكي اتفضل. كان اختصارا يوم تقيل جدا، وترتب عليه ان انا من الساعه 10 الصبح كنت دخلت من ساعه ما العسكري جه عندي، ودخلت بيتي الساعه 1 بالليل صباح 10 فبراير، الخميس 10 فبراير 2005. وانا بمجرد دخولي طبعا لقيت زوجتي في انتظاري. قررنا نقعد ونكتب الخطاب، كان من 3 ورقات للسيد الرئيس بمنتهى الاحترام، وبنرجوه انه يرفع الظلم عننا. وقررنا ناخد اولادنا معانا على اساس نتجنب المكر والخداع، لان ممكن يقتلوني لو انا رحت هناك لوحدي ويقولوا ده كان جاي يغتال السيد الرئيس. فانا عشان يعني اقطع هذا الفكر، خاصة ان في ناس ماتت قبل كده هناك، اخدت اولادي واخدت زوجتي لاثبات لحمايتي. خلينا نقول باختصار، الساعة 1 كنا قدام القصر. هما كانوا على علم مسبق، لأن واضح إن المأمور اتصل بالداخلية والداخلية اتصلت بهناك، فكانوا موجودين قدامي في انتظاري. ومجرد ما أنا أطلع بدأوا يرفعوا صوتهم يقولوا أنت لازم تخش العربية وتمشي من هنا حالا. ولكن أنا قلت لهم أنا لو مشيت أنا هطلع من هنا على السفارة وأقول لهم على اللي أنا بتعرض له. وحذرت اللي هو كان بيقول لي، قلت له يمكن أنت هتدفع الثمن لو خلتني امشي ويرفضوك من شغلك، وانا يعني ما احبش ان ده يتسبب لك وتشيل انت كل القضيه. فاتصل تاني من جوه فقالوا له طيب نخش، خليه هاته معاك يعني. خلينا نقول ان المجمع السكني بتاع قصر العروبه قبال قصر العروبه على طول، المجمع السكني اللي فيه حسني مبارك. خدوني انا جوه المجمع السكني ده هناك، يعني كنت هناك تقريبا 1:10، ودخلت على طول قابلت الرائد اسمه عمرو الشافعي، وده يعني من الحلقة الأولى بتاعت الحماية الخاصة لحسني مبارك، لأن ده بيطلع بيقابله على طول يعني. المهم احتجزوني في اليوم ده، وكنت أنا في غرفة القيادة والتحكم بتاعته، لأن الشاشات عنده بتاع 25 شاشة كاشفين المكان كله، ومن ضمنهم كاشفين السيارة اللي فيها زوجتي وأطفالي. قعدت محتجز هناك للساعة 11 وأنا أناشده انه يفرج عني، لان البرد كان بيضرب كل مفاصل جسدي، واللي طالما عمل فيها كده يبقى يعني ماذا فعل البرد في اطفالي المحجوزين بدورة ميه وبدون طعام مع سيدة لا تتكلم كلمة واحدة. فانا الحقيقة كنت بستجديه انه يسيبني اروح، ومع الباسبورات ال5 بتاعتنا الامريكية ومع الرسالة بتاعتنا. يعني حجزه ما سمعش منك وما خدش الجوابات وما عملش اي حاجة؟ لا، خد الجواب ولكن حجزنا، وده يعني كنت اعلم تماما ان الامر اعلى منه، وانه كل مره كل ساعه يقول لي طب اطلع بره شويه في تليفون عايز اعمله، واخش استجديه يقول لي طب اطلع بره، وهكذا كررت الطلوع. ولكن كنت بقى البرد كان فعلا بينفض جسدي نفضا شديدا. المهم الساعه 11 جاء واحد، انا فلان الفلاني، شاب طويل في بدايه الثلاثينات، وبيقول لي انا جاي من مكتب السيد الرئيس ودكتور زكريا عزمي في انتظارك وتيجي معايا حالا. خرجنا من مكتب، طبعا انا قدرت راسي وفرحت جدا. قلت له طب اخد اطفالي بقى معايا يعني؟ قال لي لا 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 سيبوا مكانهم، انت هترجع على طول بعد دقايق. حلو. دورت للرائد عمرو اسلم عليه، فاذا بالرائد عمرو يدير ظهره ليا، لما دار ظهره حسيت ان دي اولى خطوات الغدر. لكن كان من الصعب جدا ان انا ارفض الخروج. ترفض ايه بقى؟ خلاص في ايديهم. طلعت وعربيه دفع رباعي في 10 دقايق مسرعه بتكسر كل الاشارات، توقفت امام مبنى. عرفت بعد كده انه مبنى اسم مصر الجديده. قعدنا من 11 تقريبا وربع الى للساعة تقريبا 2 أو 1 أو 2 إلا ربع. تحيات سين وجيم سين وجيم. وبعد كده غطوا راسي وقيدوا ايديا من الخلف، وإلى جهة معلومة أسرعت أظنها نفس العربية، راحت فين الله أعلم، ولكن
في مكان ما أنا دخلوني فيه وجردوني من ملابسي كاملا وقاموا بتعذيبي حتى الخامسة صباحا. الكلام ده كان يوم الجمعة 11 فبراير 2005. بأعيد يوم الجمعة 11 فبراير 2005 لأن بعد 6 سنين من اليوم ده والتاريخ ده، وأظن أنا كنت بتعذب في فيلة حسني مبارك بعد اليوم ده ب6 سنين، نفس اليوم ونفس التاريخ تم خلعه هذا الرجل من نفس المكان. طرد شر طردة من شعبه بعد ما فاض بيه الكيل، ورموا بيا في الشارع تاني يوم من التعذيب. لا، في نفس بعد الساعة، بعد على طول بمجرد يعني الصباح كنت أنا في سيارة واتفتح الباب واترميت أنا في الشارع. ولكن الساعة 8:30 تقريبا أو 9 كنت أنا في بيتي، كان يوم الجمعة طبعا مازال، ونظرت إلى المراية. مراتي كانت لسه ما نامتش وقالت لي إن أنا اتحركنا الساعة 2 بالليل من المكان اللي كانوا فيه. يعني للمشاهد انه يتصور سيدة كانت امام القصر وبيقولوا قبلها بساعتين خرجت من بيتها، يعني هنقول مثلا من 11 صباحا صباح الخميس الى 2 بالليل من صباح الجمعة، وهي في سيارة لم تغادرها مع اطفالها، لا دورة مياه ولا طعام ولا اي حاجة ولا تتكلم كلمة عربي، واطفال كبيرهم كان سنه 13 سنة، 11 أو 12 وبعدين 10 سنين. تمام. هكذا ترتيب الأطفال. المهم نظرت للمرآة، ده مش الوجه اللي أنا أعرفه، وعلى مدى شهر كامل أنا أولادي ما كانوش بيشوفوني، لأن اتفقت مع مراتي إن صباحا تقول لهم بابا غادر مبكرا، وما يرجعوا من المدرسة يقعدوا مستنيني تقول لهم بابا هيجي متأخر خش ناموا. إلى أن طبعا بدأت ملامح الوجه تعود إلى طبيعتها. خلينا نقول بعد 12 يوم من التاريخ ده هو داخل السفارة أخذ المعاش بتاعي، لقيت في رسالة بتقول بناء على المعلومات التي توافرت لدينا تم قطع معاشك. هنا المرحلة دي المرحلة الأولى، وفيها واضح الرسالة بتؤكد أن هناك تدخل مباشر من أمريكا لإدخال البهجة إلى قلب طاغية فاشل عميل ليهم بقطع معاش هذا المواطن. انتهت المرحلة الأولى كده، احنا نقول اللي هي بدأت من نوفمبر أو خلينا نقول من 98 لحد 22 فبراير 2005.